عليكم ورحمة الله وبركاته. رؤيا المطر، ناس كتير بتشوف المطر في المنام، ناس كتير تفضل تدعي في المنام لحظة نزول المطر. أقول وبالله التوفيق أن رؤيا المطر رحمة ورضا من المولى عز وجل للشخص الرائي. نزول المطر في المنام والدعاء أثناء النزول كما في الواقع، أنت أثناء نزول المطر الدعاء مستجاب، فالدعاء في المنام لحظة نزول المطر مستجاب إن شاء الله بإذن الله. لو كان شخص مهموم إن شاء الله سيزول همه. نزول المطر معناها حياة جديدة للشخص الرائي. إن شاء الله المطر رحمة ورضا من المولى عز وجل، حياة طيبة، حياة يعني هتكون فيها خيرات كثيرة ووفيرة إن شاء الله بإذن الله. لو أنت رأيت نفسك تدعو لحظة نزول المطر وذلك كان في المنام، فاعلم أن الله سبحانه وتعالى يخبرك بأن دعاءك مستجاب، لك دعوة مستجابة. إن ذكرت الدعوة بلفظها في الرؤى وكنت تتمناها في اليقظة، فاعلم أن الله سبحانه وتعالى يبشرك بأن هذه الدعوة مستجابة. أما إن دعوت دعوة جديدة في الرؤيا، فاعلم أن الله سبحانه وتعالى يبشرك برضا ورحمة منه عز وجل لك، ويقول لك أن دعاءك مستجاب. والله أعلم.